فروحة، اني سمعت ماما تخابر خالة وتقولها الجمعة راح نجي يمكم، بس ما اجيب فروحة ويانا لان تسوي وكاحة. شنو تحكين صدق شموسة؟ اي صدق، وقالت الخالة همين فروحة ما تقرا وكسلانة وتاخذ درجات قليلة بالمدرسة، لذلك راح اخذ بس شموسة. بس اني شاطرة ومو وكحة، ليش هيج سوت ماما؟ فروحة لا تبكي لا تبكي. هذا مقلب مقلب، صدقتي مو ام دميعة بسرعة تبكي. انا الشاقة وياك، ماما ما خابرت خالة، كذبت عليك. شموسة ترى ما يضحك اللي تسوي، بعد لا تعيديها. okay بعد ما اعيدها ما اعيدها. فروحة نايمة، خلت عليها المي، وهذا شلون بارد، خلي اسويها مقلب. ايش بيش شموسة؟ انتبهت علي مي بارد، والله خوفتيني واني نايمة.